أبها السياحية أبها الدعوية أبها السياحية أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا الله، يا من قلوبنا بين يديه وأعمالنا لا تخفى عليه، نسألك يا الله، نسألك باسمك الأعظم أن تعيدنا يا الله من قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن علم لا ينفع، ومن دعوة لا تستجاب. اللهم زينا جميعا بزينة الإيمان، واعف عنا ما سلف وكان من الذنوب والعصيان. ربي ضاقت بي السبيل ودمعي فاض، كم كان قبل ذاك عصيا. ثقلت فوق منكبي ذنوبي، من يزيح الذنوب عن منكبي. جئت ربي إليك أسألك العفو، فهب لي من لدنك عفوا رضيا. ليس لي من غنى سوى رحمة الله، وعفو أضل فيه غنيا. الفقير من تاه في الدرب شقيا وضل جهلا وغيا، والغني من صدق الله وأغنى الحياة معنى بهيا. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. أتدرون لما؟ لأننا خلقنا لنحيا مع الخالق جل وعز، عبيد له لا عبيدا لسواه. نحيا مع الخالق في دار غرس غراسها الرحمن بيده، فما اشترى إلا سلعة هذبها الإيمان، فخرجت من طبعها إلى بلد سكانه هم العابدون التائبون. فأقول لإخواني وأخواتي نقدا وليس نسيئة: سلم المبيع قبل أن يتلف المبيع في يدك، وإذا تلف فلن يقبله المشتري أبدا. والمشتري قد علم عيب السلعة قبل أن يشتريها، فسلمها قبل أن تتلف، ولك الأمان من أن ترد هذه السلعة. ونحن نعلم يقينا أن كل سلعة قدرها يعرف بقدر مشتريها، ويعرف كذلك بقدر الثمن الذي يبذل فيها، وأيضا المنادي الذي ينادي عليها. فإذا كان المشتري للسلعة عظيما
والثمن لهذه السلعة غاليا، كانت بطبيعة الحال تلك السلعة نفيسة وغالية. إن هممت أخي فبادر، وإن عزمت فثابر، واعلم أنه دائما وأبدا لا يدرك المفاخر من أن تكون دائما أن تكون راضيا بالصف الآخر. يا طالبا للدعة لقد أخطأت الطريق. يا طالبا للدعة والسكون والراحة لقد أخطأت الطريق، لأن علة الراحة هو التعب، فإن لم تكن أسدا في عزمك ولا غزالا في سبقك، فعلى أقل الأحوال انتبه أن تكون ثعلبا ماكرا، لأن الخواص يقل عددهم ويجل قدرهم، فإن ماتوا فهم أحياء. قوم مضوا كانت الدنيا بهم نزها، والعيد عيد والأوقات أوقات، ماتوا وعشنا فهم عاشوا بموتهم، ونحن في صور الأحياء أموات. إن ماتوا الخواص فهم أحياء، فكم والله من أناس ماتوا ولا زالت إلى اليوم بل إلى قيام الساعة تحيا القلوب بذكرهم. وكم أحياء يعيشون بيننا إذا ذكروا، بل إذا رأتهم العيون ماتت برؤيتهم القلوب. قال ابن رجب رحمه الله: لما سمع القوم قول الحق تبارك وتعالى فاستبقوا الخيرات، سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض، ماذا فعل القوم؟ فهموا المراد، فهموا أن المقصود أن يجتهد كل واحد منهم حتى يكون هو السابق لغيره إلى تلك الكرامات والمسارع إلى تلك الدرجات، فكان تنافسهم في درجات الآخرة واستباقهم إلى درجات الجنة. قال الحسن رحمه الله: إذا رأيت من ينافسك في الدنيا فنافسه في الآخرة. المنافسة، المسارعة، المسابقة لغة لا يفهمها إلا العظماء، وأولئك العظماء فهموا تلك اللغة، فقال أحدهم: من نافسك في دينك فنافسه، ومن نافسك في دنياك فألقها في نحره. وقال آخر: إن استطعت ألا يسبقك إلى الله أحد فافعل. وقال بعض السلف: لو أن رجلا سمع برجل أطوع لله منه فانصدع قلبه فمات لم يكن ذلك بعجب. قال عمر رضي الله عنه: واسمعوا إلى هذه الصورة المشرقة: أمرنا صلى الله عليه وسلم أن نتصدق، فوافق ذلك مالا عندي، فقلت اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته. قال: فجئت بنصف مالي، فقال صلى الله عليه وسلم: ما أبقيت لأهلك يا عمر؟ فقلت مثله، وأتى أبو بكر رضي الله عنه بكل ما عنده، فقال صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر ما أبقيت لأهلك؟ قال: أبقيت لهم الله ورسوله. فقال عمر رضي الله عنه: والله لا أسابق الصديق بعد اليوم. الله أكبر.
كم واحد منا رجلا كان أو امرأة يملك المال ويملك الثراء. يا أهل المال ويا أهل الثراء، قدموا لأنفسكم أنيسا في قبوركم من صدقاتكم، قدموا ما تستظلون به يوم القيامة، فالمؤمن تحت ظل صدقته. وتذكروا تلك المرأة التي استصدقت على كلب فغفر الله لها. أنتم تقدمون لمن في قلوبهم لا إله إلا الله البطون الجائعة، الأكباد الظامئة، وليكن لنا ولكم في الصديق والفاروق قدوة. إنها صور للعطاء والبذل للقلوب التي تعلقت بالله سبحانه وتعالى. وهذا ابن مسعود رضي الله عنه في صورة أخرى مشرقة يقول عنه شقيق بن عبد الله رضي الله عن الجميع: مرض ابن مسعود فعدناه، فجعل يبكي رضي الله عنه، فعوتب على بكائه ظنا منهم أنه متسخط، فقال: إني لا أبكي لأجل المرض، ولكني أبكي لأني سمعته عليه الصلاة والسلام يقول: المرض كفارة، وأبكاني أن المرض أصابني على حال فترة ولم يصبني حال اجتهاد، وإنه ليكتب للعبد من الأجر إذا مرض ما كان يكتب له قبل أن يمرض، فمنعه منه المرض. إنه الفقه العظيم عند هذا الصحابي العظيم. فما أحوجنا أن نغتنم الأيام قبل أن يحال بيننا وبين العافية. كما يقول الأول: ذقت الحلاوة كلها في الدنيا فلم أجد أحلى من العافية. وهذا عمر في صورة مشرقة أيضا رضي الله عنه يقول: إني لأكره نفسي على الجماع مع زوجتي رجاء أن يخرج الله نسمة تذكره. الله أكبر، الله أكبر. إن أدعياء العقلانية والتنوير يحاربون هذا المنهج، يحاربون تكثير سواد المسلمين، يحاربون النسمة التي تقول لا إله إلا الله وتكون وقفا لله، مفتاحا للخير مغلاقا للشر. أما عمر فهذا حاله، ليس همه في الدرجة الأولى قضاء وطر شهوة، وإنما همه أن يخرج نسمة. ولقد أخرج عبد الله بن عمر الذي ملأ علمه الدنيا رضي الله عن الجميع. وهذه صورة مشرقة مع الفضيل بن عياض رحمه الله يقول: أدركت أقواما يستحون من الله في سواد الليل من طول النوم، إنما أحدهم على الجنب فإذا تحرك قال: يا نفسي ليس هذا لك، قومي فخذي حظك من الآخرة. الله أكبر. يقول أبو سليمان الداراني رحمه الله كلاما جميلا وقودا لركعتين بين يدي رب العالمين في ظلمة الليل لا يراك فيها أحد إلا الواحد الأحد. اسمع: بينما أنا ساجد في قيام الليل إذ ذهب بي النوم وأنا ساجد، يقول: فإذا في المنام أني أرى حوراء قد ركلتني برجلها وقالت: حبيبي وقرة عيني أترقد عيناك؟ والله جل جلاله من فوق عرشه ينظر إلى المتهجدين وهم يتهجدون. بؤسا لعين آثرت لذة النوم على مناجاة العزيز الكريم.
حبيبي وقرة عيني قم فقد دنا الفراق، ولقي المحبون بعضهم بعضا. ألا تعلم أني أربى لك في الخدور منذ كذا وكذا، أي في الجنان. يقول فوثبت فزعا من توبيخها إياي، وقد عرقت استحياء منها، ولقد أنشدتني شعرا حلاوته في سمعي وقلبي، أتطلب مثلي وعني تنام؟ ونوم المحبين عنا ملام، لأننا خلقنا لكل امرئ كثير الصلاة كثير القيام. وهذه صورة مشرقة أخرى مع محمد بن سيرين رحمه الله. يقول أهل السير كان إذا انتصف النهار يقول لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر، سبحان الله سبحان الله. أين يقول ذلك؟ في محل يغفل فيه الناس، في محل لو قلناه اليوم لتلفت الناس يتهموننا بالجنون ونقص العقول. يقوله ويرفع به صوتا في السوق لا إله إلا الله، فيقال له لما يرحمك الله؟ قال إنها ساعة غفلة الناس. وصدق. من يقوم بهذه الصورة المشرقة منا يا رجال يا شباب؟ أصبح أهل المعاصي يزاولون المعاصي أمام الناس ولا يستحيون، ونحن نستحي أن نعظم الله في مكان هو أبغض البقاع إلى الله. وهذه صورة أخرى مشرقة مع محمد بن المنكدر رحمه الله. يقول بت ليلة أغمز رجل قدم أمي. اسمع يا من بكت أمك، يا من أبكيتها، اسمع يا من أدمعت عينها، اسمع يا من تقطع قلب أمك بسبب عقوقك رجلا كنت أو امرأة. وما من أيام إلا ونسمع عبر الجوال قصصا يندى لها الجبين. منهم من وضع أمه في دار العجزة، بل والأعظم من ذلك منهم من وضعها في مصلى مستشفى من المستشفيات. والأدهى والأمر منهم من أغرز خنجره وسكينه في قلبها وأحشائها، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يقول محمد بن المنكدر بت أغمز قدم أمي وأخي يصلي عمر يصلي الليل ولا أحب أن تكون ليلتي بليلته. الله أكبر. إنه الفقه يقوم على رأس أمه يكبسها ويهمزها ويدخل السرور على قلبها، وذاك يصلي. يقول ولا مقارنة، لا مقارنة بين العبادتين. الله أكبر. وهذا مالك بن دينار في صورة أخرى رحمه الله يقول رأيت في المنام أن مناديا ينادي الرحيل الرحيل، أي قيام الساعة. يقول فما رأيت أحدا يرتحل إلا محمد بن واسع، فصاح مالك بن دينار وغشي عليه وهو يقرأ قول الحق تبارك وتعالى والسابقون السابقون. قيل لبعض المجتهدين في الطاعة اللهم اجعلنا والحاضرين منهم، قيل لم تعذب جسدك؟ وهل هذا عذاب؟ أصلا خطأ في العبارة. إن العبادة لله طاعة ولذة ومنزلة ولغة لا يجيدها إلا الموفقون جعلنا الله منهم. لم تعذب جسدك؟ قال كرامته أريد. وصدق. قال عمر بن عبد العزيز رحمه الله
إن نفسي تواقة، وما نالت شيئا إلا تاقت إلى ما هو أفضل منه، وإنها لما نالت منزلة الخلافة، وليس في الدنيا منزلة أعلى منها، تاقت واشتاقت. قيل له يرحمك الله بعد الخلافة تاقت لما واشتاقت لما؟ قال اشتاقت إلى أعلى من ذلك كله. قيل ما هو؟ قال الآخرة في دار الكرامة. على قدر أهل العزم تأتي العزائم، وتأتي على قدر الكرام المكارم. جاءت مولاته رحمها الله ورحم الله عمر، فقالت يا أمير المؤمنين، رأيتك أن الصراط قد نصب على متن جهنم، وإذا جهنم تزفر، وإني رأيت رجالا يمرون على الصراط، فإذا النار تأخذهم فيسقطون فيها، ثم رأيتك تمشي يا أمير المؤمنين على الصراط، وقد جيء بك تمشي على الصراط فوقع مغشيا عليه رحمه الله، وهو يضطرب ويصيح، وهي تناديه وتقول أبشر يا أمير المؤمنين، والله لقد رأيتك قد نجوت، والله لقد رأيتك قد نجوت. أحبتي في الله، إنها صور مشرقة لمن علموا قصر الأعمار، وحثهم حادي وسارعوا حتى طووا مراحل الليل مع النهار انتهابا للأوقات، مصغين لنداء رب الأرض والسماوات، وأنا وأنت منهم. فالله الله أخي وأختي أن نبادر، كل واحد منا يبادر لطي صحيفته، وليحسر عن رأسه قناع الغافلين، وينتبه كل واحد منا من رقدة الموتى، وليشمر للسباق غدا، فإن الدنيا ميدان للمتسابقين، ونحن خلقنا لنحيا مع الخالق، فلنسر إلى الله سيرا جميلا، لنكن بقلوبنا بل بكلنا من رؤوسنا إلى أخمص قدمينا، فإن القوم يوم أن جدوا وجدوا، ومن جد وجد وجد، ومن سهر ليس كمن رقد، ومن لج ولج ولج ولج. نعم، هذا دبيب الليل يسارق نفسك ساعتها، وإن سلع المعاني غاليات الثمن، وإن الثمن اتباع من سلف، فانظر لنفسك واغتنم وقتك، فإن العمر قليل، والرحيل قريب، والطريق مخيف، والغرور غالب، والخطر عظيم، والناقد بصير، والبحر عميق، والأمل طويل. إذا قال أحد من البطالين عبدة الدرهم والدينار والدنيا تفرغ لنا واسع صدرك، فقل لهم لا مستراح إلا تحت ظل شجرة طوبى، ولا قرار إلا في يوم المزيد، لأنك أيها البطال تستطيل الطريق، وأنا أسمع دائما حاديا يحدوني إلى مجاورة الكريم الكبير المتعال في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. لما عرف الصالحون قيمة الدنيا أماتوا فيها الهوى، فعاشوا، فاشتاقت الجنة لعلي بن أبي طالب وسلمان الفارسي وعمار بن ياسر. أتدرون لماذا اشتاقت لهم؟ لأنهم لم يزاحموا الخلق في أسواق الهوى، بل خرجوا هناك إلى فضاء العز، فنصبوا
خيام التقوى، وضربوا هناك مخيم الجد في ساحة المجد، وأنا وأنت رضينا أن نكون في روضة، ولكن الروضة على مزبلة أجلكم الله. والله نقرأ ونسمع أنه يدعو إلى الفردوس الأعلى، فكيف رضينا بخرابات البلا عن الفردوس الأعلى؟ يا لها والله من صفقة غبن لا يحصل أي خطير إلا بخطر، فالدر موجود ولكن الدر في قعر البحر، من لم تبك الدنيا عليه لم تضحك الآخرة إليه. اسمع هذه الصورة. صعد ابن مسعود رضي الله عنه يوما من الأيام، كما ذكر ذلك زر بن حبيش رضي الله عن الجميع، صعد نخلة فجعلت الريح تلقيه وترفع الثوب عن ساقيه، فضحك القوم من أصحاب المصطفى صلى الله عليه وسلم، فقال عليه الصلاة والسلام: مما تضحكون؟ مما تضحكون؟ أتضحكون من دقة ساقي ابن مسعود؟ والذي نفس محمد بيده لساقيه أثقل في الميزان من جبل أحد عند الله. الله أكبر، الله أكبر. لماذا؟ السر أن القلوب تقطع فيها الدنيا إلى الآخرة، ولا تقطع بالأجسام، وإنما تقطع إلى الآخرة بالقلوب. فالأعمال إلى الآخرة تقطع بالقلوب، أما في الدنيا فتقطع بالأقدام. مفاوز الآخرة تقطع بالهمم والتذلل لعلام الغيوب جل جلاله، وأبواب الملوك دائما لا تقرع بالأظافر بل بخوف القلوب. أخي، استجلب نور القلب بدوام الجد، وليكن شعارك في سيرك الصبر وراحتك التعب، لأننا لا نملك لأنفسنا راحة حتى يسوغ لنا أن نمنح أنفسنا إجازة، ونحن وقف لله تبارك وتعالى. فالراحة للرجال غفلة، وأتعب الناس من جلت مطالبه. يقول ابن القيم رحمه الله: لا بد من سنة الغفلة ورقاد الغفلة، ولكن كن خفيف النوم واخلع الراحة، وليكن شعارك قول ابن حنبل لابنه وهو يعظه: يا بني لقد أعطيت المجهود من نفسي، ولن تجد طعم الراحة إلا عند أول قدم تضعها في الجنة. سئل بلال رضي الله عنه فقال له السائل: من سبق؟ وكان هناك سباق يسأل عنه ذلك السائل، فقال بلال: سبق المقربون. فقال الرجل: إنما أسألك عن سباق الخيل. فقال بلال: وأنا أجبتك عن سباق الخير. كان أبو موسى رضي الله عنه يصوم حتى يصبح كالعود من ضعفه، فقيل له: لو أجممت نفسك أي استرحت؟ قال: هيهات، وهل يسبق من الخيل إلا الخيل المضمرة؟ كن كالصقور على الجبال رفيعة مدى الدهر، لا كالغراب طعامه الجيف الحقيرة في الحفر. نحن في مضمار، نحن في سباق ارتفع فيه الغبار، وخفي السابق في المضمار، فما بين فارس وما بين راجل، فالجد جناح النجاح، فمن كد العبيد تنعم تنعم الأحرار. إلى متى ونحن سكارى عن المقصود؟ ألا نصحو ساعة؟ إن دنت همتك فخف من عقوبة الله،
وإن علت همتك فارغب في معاملة الله. إن القوم ما وصلوا إلى المنزل إلا بعد أن طال ليلهم فنالوا حلاوة التعب. نعم، نالوا الحلاوة بعد التعب، بعد المرارة التي وجدوها نالوا حلاوة التعب، لأن الدنيا ميدان للمتسابقين وفيها مرارة، والجنة حفت بالمكاره، حتى لا يظن الناس أن الجنة طريقها مفروش بالورد. لا والله، يا من إذا أصبح طلب المعاش بالشهوات، وإذا أمسى تقلب في فراش الغفلات، أين أنت ممن نصب عينيه؟ إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. قال أحد السلف: لقيت رجلا في الصحراء يمشي فقلت له: من أين أتيت؟ قال: جئت من عند قوم لا تلهيهم تجارة. فقلت له: وإلى أين أنت ذاهب؟ قال: ذاهب إلى قوم تتجافى جنوبهم بالمضاجع. الله أكبر، يا سبحان الله، إنهم قوم ملأوا القلوب متاعا لا ينفق إلا على الملك، فلما هبت رياح الدجى دفعت تلك المراكب. يا سوق الأكل أين هم أرباب الصيام؟ يا فرش النوم أين هم حراس الظلام؟ لقد والله اندرست تلك المعالم وسقطت تلك الخيام، فقفوا بنا وإياكم على الأطلال نخصها بالسلام. انتبهوا إخواني وأخواتي من رقدة الأغمار ولحظات الأعمار، وقاطعوا الكسل فقد قطع الأعذار، واسمعوا الزواجر فقد ظهر النهار، وخذوا من الأعمار فلا يرضى أحدكم أن يبني بيته على شفا جرف نهار. سلام على العارفين عندما باعوا ما شانهم لإصلاح شأنهم، شمروا عن سوق الجد في سوق العزائم وجادوا بإخلاصهم، فربحوا التجارة عندما خسر حاتم وأصبحوا في منزل النجاة. وأنت لا زلت نائم، متى تسلك الطريق؟ متى تستيقظ من الغفلة وأنت لا زلت في المآثم؟ ما بقي إلا القليل وتنتهي المواسم. أين أنت من القوم؟ والله لا يستوي القاعد والقائم. لقد شمر المتقون في سوق الجد. أتدرون لماذا شمروا؟ لأن عملهم أقصر من فتر، ومنازلهم أقفر من قبر، والسهر عندهم أحلى من رقدة الفجر ونسيم السحر. حالهم يقول: اعف عني وأقلني عثرتي، يا عتادي في ملمات الزمن لا تعاقبني فقد عاقبني قلق أسهر روحي في البدن. يا الله، أحبتي في الله، رجالا ونساء، قولوها بقلوبكم قبل ألسنتكم. قولوا: يا الله، ليت شعري ما الذي أسقطني من عينك. يا الله، أقلت هذا فراق بيني وبينك. يا رب، نشكو إليك نفوسنا التي يئس طبيبها، نشكو إليك يا رب أمراض النفوس التي يئس طبيبها. لأصوات المواعظ التي أخرس مجيبها. التسويف أبو الفقر، والبطالة أم الخسران، والتفريط أخو الندم، والطمع مركب التلف، والكسل ابن عم الحسرة.
فعلى قدر الاجتهاد تعلو الرتب. يا رجال، وأنتم تسمعون واقعا يعيشه عالمنا الإسلامي اليوم، واقعا مريرا تقطعت منه قلوب الرجال. نعم، من بكاء الرجال، فما ظنك ببكاء النساء بل بكاء المقدسات. شهدت أم عمارة رضي الله عنها ليلة العقبة، وشهدت أحد والحديبية وحنين واليمامة، فعلت الأفاعيل، قطعت يدها وهي تجاهد. يقول عنها في المقام عليه الصلاة والسلام وهي في أحد: إن مقامها في أحد خير من مقام فلان وفلان. كانت تقاتل أشد القتال، وقد حجزت ثوبها على وسطها، وقد جرحت 13 جرحا، وكان ابن قمأة يضربها على عاتقها فكان أعظم الجراح، فشدت عليها الثياب فلما انكشف الناس وما بقي مع رسول الله إلا القليل صلى الله عليه وسلم، ومن القليل هي وابناها وزوجها، وهي تذب عن رسول الله، والناس يمرون منهزمين وليس معها ترس. فقال صلى الله عليه وسلم، فقال لرجل قد ولى ومعه الترس: ألق ترسك إلى من يقاتل، فألقاه، فأخذته رضي الله عنها فجعلته وقاية لرسول الله، وكانت لا ترى الخطر يدنو من رسول الله حتى تكون بينه وبين الخطر، حتى ما التفت عليه السلام يمينا وشمالا إلا ورآها تقاتل دونه، فيقول لها: من يطيق ما تطيقين يا أم عمارة؟ يقول ابن زيد: نظر عليه السلام إلى جراحها ودمائها فقال: اللهم اجعلهم معي، اللهم اجعلهم رفقائي في الجنة. فقالت رضي الله عنها: ما أبالي ما أصابني في الدنيا. حاولت رضي الله عنها أن تقتل مسيلمة وهي عجوز كبيرة، فقطعت يدها رضي الله عنها وأرضاها. يا أمتي، عار تردد أننا أبناء من سادوا الأنام وكانوا، والقدس غارقة يمزقها الأسى ويعيد رجع أنينها الجولان، حتى ما ينخر في عزائمنا الهوى وتذيبنا الآهات والأحزان. نعم، إن لم تحفزنا المصائب وتعلي هممنا الآلام، فما الذي يعلينا؟ يا له من دين لو كان للدين رجال. لا بد أن تعود الأمجاد في سيرنا إلى الله سبحانه وتعالى بعودة صادقة إلى الله، لنكن كلنا للإسلام، ديننا لحمنا دماؤنا، دائما فلنقل عدنا إلى الله، عدنا إلى الله في أعماقنا قبس من السماوات لا يغتاله الأبد، جئنا نعيد للإسلام عزته وفوق شم الرواسي تنصب العمد. المستقبل أيها الأحبة، أقول لكم أبشروا فإنه للإسلام وأهل الإسلام مهما طال السواد. قال صلى الله عليه وسلم بشارة لنا: إن الله زوالي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها، وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منها. وقال أيضا عليه الصلاة والسلام: ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار، ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل، عزا يعز الله به الإسلام، وذلا يذل الله به الكفر. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك،
وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استخدمنا لطاعتك ما بقي من أعمارنا، واجعل ما بقي من أعمارنا خير مما سلف منها يا رب العالمين. اللهم بارك في هذه المنطقة أميرا ورجالا ونساء وشبابا. اللهم بارك في هذا المخيم خاصة. اللهم اجعل من حضره يزفون إلى الفردوس الأعلى في جناتك جنات النعيم. اللهم بارك في من قام عليه ودعمه. اللهم اجعلنا وإياهم مفاتيح لكل خير ومغاليق لكل شر. اللهم اجعل هذا الكلام حجة لنا لا علينا. اللهم اجعله نورا في سيرنا إليك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني قلت لهم أنفس ما أملك. اللهم يا حي يا قيوم لا تجعلني شمعة يضيء لهم ويحرق نفسه، ولا تجعلني كالإبرة تكسو غيرها وهي عريانة يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم دعوتك فلا تردنا خائبين. افتح لدعائنا عندك باب القبول والإجابة، واجعلنا يا إلهنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. جزيتم خيرا على حسن استماعكم، وجعلها الله في موازين حسناتنا وحسناتكم، والله تعالى أعلم وأحكم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.